في صيف عام 1945 تغير العالم إلى الأبد. قنبلتان نوويتان محتا مدينتين وأنهتا حربا. لكن ما هي القصة وراء هذا الدمار؟ تابعوا معنا لكشف الحقائق. اشتركوا في القناة لدعمنا في تقديم المزيد من القصص التي تستحق أن تروى. في عام 1945 كانت الحرب العالمية الثانية في مراحلها النهائية. بدأ الصراع في عام 1939 مع غزو ألمانيا لبولندا، لكنه امتد إلى آسيا والمحيط الهادئ قبل ذلك بسنوات. اليابان إحدى دول المحور بدأت حربها في عام 1937 بغزو الصين، ثم وسعت نطاقها في عام 1941 عندما هاجمت قاعدة بيرل هاربر الأمريكية في هاواي. هذا الهجوم دفع الولايات المتحدة للدخول في الحرب، متحالفة مع بريطانيا والاتحاد السوفيتي ضد ألمانيا واليابان وإيطاليا. بحلول مايو انتهى القتال في أوروبا باستسلام ألمانيا بعد سقوط برلين، لكن في الشرق استمر الصراع مع اليابان. كانت اليابان قد خسرت معظم مكاسبها العسكرية بحلول منتصف عام 1945. الحلفاء استعادوا جزر المحيط الهادئ مثل غوام والفلبين، وقصفوا المدن اليابانية بضراوة. معركة إيوجيما في فبراير عام 1945 راح ضحيتها أكثر من 20,000 جندي ياباني و7,000 جندي أمريكي. تبعتها معركة أوكيناوا في أبريل، حيث قتل 12,000 جندي أمريكي و110,000 جندي ياباني، إضافة إلى 150,000 مدني. هذه الأرقام أظهرت تصميم اليابان على القتال حتى النهاية. القيادة العسكرية اليابانية بدعم من الإمبراطور هيروهيتو أصرت على المقاومة رغم الخسائر الكبيرة في الأرواح والموارد. في الولايات المتحدة كان القادة العسكريون يدرسون خياراتهم. التقديرات أشارت إلى أن غزواً برياً لليابان تحت اسم العملية داونفول قد يمتد لأشهر ويكلف حياة ما بين 500,000 إلى 1,000,000 جندي أمريكي، إضافة إلى ملايين اليابانيين. اليابان كانت تستعد بالفعل لهذا الغزو، حيث جندت ملايين المدنيين وحولت الساحل إلى تحصينات دفاعية. في المقابل كان هناك خيار آخر يتشكل بعيداً عن أعين العالم: السلاح النووي. مشروع مانهاتن الذي بدأ في عام 1942 كان جهداً أمريكياً سرياً لتطوير قنبلة نووية قاده العالم روبرت أوبنهايمر، وشارك فيه علماء بارزون مثل إنريكو فيرمي ونيلز بور. عمل المشروع في مواقع متعددة، أبرزها لوس ألاموس في نيو مكسيكو، وأوك ريدج في تينيسي، وهانفورد في واشنطن. بحلول عام 1945 أنتج المشروع نوعين من القنابل، واحدة تعتمد على اليورانيوم 235 وأخرى تعتمد على البلوتونيوم 239. كانت التكلفة ضخمة، حيث بلغت حوالي $2,000,000، أي ما يعادل 30 مليار دولار بقيمة اليوم. في 16 من يوليو عام 1945 أجريت أول تجربة نووية في موقع ترينيتي بصحراء نيو مكسيكو. انفجرت القنبلة بقوة 20 كيلو طيناً من مادة TNT. أنتج الانفجار حرارة تجاوزت 7,000 درجة مئوية، وحول الرمال إلى زجاج في دائرة نصف قطرها 300 متر. السحابة الفطرية ارتفعت إلى 12 كيلومتراً في السماء. كان هذا النجاح إشارة إلى أن السلاح جاهز للاستخدام العسكري. الرئيس هاري ترومان الذي تولى السلطة في أبريل عام 1945 تلقى تقريراً عن التجربة أثناء حضوره مؤتمر بوتسدام في ألمانيا.
مع ستالين وتشرشل. في 26 من يوليو أصدر الحلفاء إعلان بوتسدام مطالبين اليابان بالاستسلام غير المشروط. نص الإعلان على أن الرفض سيؤدي إلى دمار سريع وكامل. الحكومة اليابانية رفضت الإعلان، معتبرة أن القتال حتى النهاية هو الخيار الوحيد. هذا الرفض دفع ترومان لاتخاذ قرار حاسم. في اجتماع مع مستشاريه العسكريين، وافق على استخدام القنبلة النووية. الهدف كان إجبار اليابان على الاستسلام فوراً وتجنب الخسائر الكبيرة المرتبطة بالغزو البري. تم اختيار 4 مدن يابانية كأهداف محتملة: هيروشيما، كوكورا، ناغازاكي ونيغاتا. هيروشيما كانت مركزاً صناعياً وعسكرياً يضم 350 ألف نسمة، وكانت تحتوي على قواعد عسكرية ومصانع حربية. لم تتعرض لقصف جوي كبير مسبقاً، مما جعلها مثالية لتقييم تأثير القنبلة. كوكورا كانت مركزاً لإنتاج الأسلحة، بينما كانت ناغازاكي ميناء صناعياً. نيغاتا كانت خياراً احتياطياً. تم استبعاد كيوتو، مركز الثقافة اليابانية، بعد تدخل وزير الحرب هنري ستيمسون. القنبلة الأولى ليتل بوي كانت تعتمد على اليورانيوم 235 ووزنها 4400 كيلوغرام. تم تحميلها على متن طائرة من طراز B-29 تدعى إينولا جاي بقيادة الكولونيل بول تيبتس. الطائرة أقلعت من جزيرة تينيان في المحيط الهادئ، حيث كان مقر القوات الجوية الأمريكية. في 5 من أغسطس عام 1945 صدر الأمر النهائي لتنفيذ المهمة. كانت هيروشيما الهدف الأول، وكانت الخطة واضحة: إلقاء القنبلة في صباح اليوم التالي إذا سمحت الأحوال الجوية. في تلك اللحظة لم تكن اليابان تدرك حجم التهديد. القرار الأمريكي كان نهائياً، والسلاح النووي كان على وشك تغيير الحرب والعالم بأسره. ما سيحدث في 6 من أغسطس عام 1945 سيظهر القوة المدمرة لهذا الاختراع، والتكلفة البشرية التي ستدفعها الإنسانية نتيجة استخدامه. في 6 من أغسطس عام 1945 بدأ اليوم في هيروشيما كأي يوم آخر في زمن الحرب. المدينة الواقعة في غرب اليابان على دلتا نهر أوتا كانت تضم حوالي 350 ألف نسمة، منهم جنود ومدنيون. كانت مركزاً عسكرياً وصناعياً مهماً، يضم قواعد للجيش الياباني ومصانع لإنتاج المعدات الحربية. لم تتعرض هيروشيما لقصف جوي كبير قبل ذلك التاريخ، على عكس طوكيو وأوساكا، مما جعلها هدفاً مثالياً للولايات المتحدة لاختبار السلاح النووي. في الساعات الأولى من ذلك الصباح أقلعت طائرة B-29 تدعى إينولا جاي من قاعدة تينيان في جزر ماريانا بالمحيط الهادئ. كانت الطائرة تحت قيادة الكولونيل بول تيبتس، وتحمل قنبلة ليتل بوي، وهي أول قنبلة نووية تستخدم في الحرب. وزن القنبلة 4400 كيلوغرام، وكانت تحتوي على 64 كيلوغراما من اليورانيوم 235. رافقت إينولا جاي طائرتان أخريان، Great Artist لقياس التأثيرات ونمبر 91 لتوثيق الانفجار. تم التحقق من الأحوال الجوية فوق هيروشيما، وأكد أن السماء صافية، مما يضمن دقة الإلقاء. في 8:15 صباحاً بالتوقيت المحلي ألقيت القنبلة من ارتفاع 9600 متر. نزلت بمظلة لتأخير سقوطها، مما منح الطائرة وقتاً للهروب. بعد 43 ثانية انفجرت ليتل بوي على ارتفاع 600 متر فوق مستشفى شيما بالقرب من مركز المدينة.
بلغت قوة الانفجار 15 كيلو طنا من مادة TNT. أنتجت القنبلة كرة نارية بقطر 300 متر، وصلت حرارتها إلى 6000 درجة مئوية، أي أعلى من سطح الشمس. تبعتها موجة صدمية تحركت بسرعة 440 متراً في الثانية. الدمار كان فورياً وشاملاً. في دائرة نصف قطرها كيلومتر واحد من مركز الانفجار دمرت جميع المباني تقريباً. المباني الخشبية التقليدية احترقت بالكامل، بينما انهارت المباني الخرسانية أو تضررت بشدة. من بين 76 ألف مبنى في المدينة، دمر 70 ألفاً أو تضرروا بشكل لا يمكن إصلاحه. الحرارة تبخرت أجساد البشر على الفور في المناطق القريبة، تاركة ظلالاً محفورة على الجدران والأرصفة. في غضون ثوان اجتاحت النيران المدينة. مشكلة عاصفة نارية استمرت لساعات. عدد القتلى في اللحظات الأولى غير دقيق، لكن التقديرات تشير إلى مقتل ما بين 70 ألفاً إلى 80 ألف شخص فور الانفجار. تضمن ذلك مدنيين، جنوداً وأطفالاً في المدارس. أصيب حوالي 70 ألفاً آخرون بجروح خطيرة. الحروق الحرارية كانت السبب الرئيسي للوفيات القريبة، حيث وصلت إلى مسافة كيلومترين من مركز الانفجار. الإشعاع النووي الذي لم يفهم تأثيره الكامل آنذاك تسبب في أمراض حادة لدى الناجين. خلال الأسابيع التالية ارتفع عدد القتلى إلى 140 ألفاً بسبب الإشعاع والإصابات. الهدف العسكري للقنبلة لم يكن المدنيين، بل إظهار القوة للقيادة اليابانية. لكن الضحايا كانوا في غالبيتهم من السكان العاديين. من بين القتلى 20 ألف جندي ياباني، لكن الباقين كانوا نساء وأطفالا وعمالا. مستشفيات المدينة دمرت أو أصبحت غير صالحة للعمل، مما جعل إنقاذ المصابين شبه مستحيل. الأطباء والممرضون أنفسهم كانوا من بين الضحايا أو المصابين. الإشعاع النووي تركوا آثاراً فورية وطويلة الأمد. الناجون القريبون من مركز الانفجار عانوا من متلازمة الإشعاع الحاد التي تضمنت الغثيان والقيء وفقدان الشعر. بحلول نهاية عام 1945 كان الإشعاع قد قتل آلافاً آخرين. المياه في نهر أوتا تلوثت، مما زاد من معاناة الناجين الذين شربوا منها بحثاً عن الإغاثة. الغبار النووي المعروف لاحقاً باسم المطر الأسود سقط على المدينة بعد الانفجار محملاً بجزيئات مشعة. في الولايات المتحدة تابع القادة العسكريون التقارير الأولية. الطائرة إينولا غاي عادت إلى تينيان بعد 12 ساعة من الإقلاع، حاملة صوراً للدمار. التقرير الأولي أكد نجاح المهمة. هيروشيما لم تعد موجودة كمدينة فعالة. الرئيس ترومان أبلغ بالنتائج أثناء عودته من مؤتمر بوتسدام على متن السفينة أوغوستا. في بيان له في نفس اليوم أعلن أن القنبلة كانت تعادل 20 ألف طن من TNT، وهدد اليابان بمزيد من الهجمات إذا لم تستسلم. رد الفعل في اليابان كان بطيئاً. الاتصالات مع هيروشيما انقطعت تماماً. استغرق الأمر ساعات لتأكيد الحكومة اليابانية أن المدينة تعرضت لهجوم غير مسبوق. في البداية ظن المسؤولون أنها قنبلة تقليدية ضخمة، لكن التقارير اللاحقة أظهرت أن السلاح كان نووياً. لم تكن القيادة مستعدة لمثل هذا السيناريو، ولم يكن هناك خطة فورية للرد. هيروشيما أصبحت أول مدينة في التاريخ تتعرض لقنبلة نووية في حرب. الدمار الذي خلفته كان رسالة واضحة لليابان وللعالم. السلاح الجديد قادر على محو مدن بأكملها في لحظات، لكن اليابان لم تستسلم فوراً، مما دفع الولايات المتحدة للتحضير لضربة ثانية. ما حدث في هيروشيما كان بداية فقط، والخطوة التالية كانت تخطط لمدينة أخرى.
بعد 3 أيام من تدمير هيروشيما، كانت اليابان لا تزال تحت صدمة الهجوم الأول. في 9 من أغسطس عام 1945 استهدفت الولايات المتحدة مدينة ناغازاكي، وهي ميناء صناعي في جزيرة كيوشو جنوب غرب اليابان. كانت ناغازاكي تضم حوالي 260 ألف نسمة، واشتهرت بصناعة السفن والأسلحة. المدينة لم تكن الهدف الأساسي في الأصل. كوكورا، مركز إنتاج الأسلحة، كانت المختارة أولاً، لكن الظروف الجوية غيرت الخطة. في صباح 9 من أغسطس، أقلعت طائرة B-29 تدعى بوكسكار من قاعدة تينيان في المحيط الهادئ بقيادة الرائد تشارلز سويني. كانت الطائرة تحمل قنبلة فاتمان التي تعتمد على البلوتونيوم 239. وزن القنبلة 4600 كيلوغرام، وبلغت قوتها 21 كيلو طنا من مادة TNT، أي أقوى بنسبة 40% من ليتل بوي. رافقت بوكسكار طائرتان للقياس والتوثيق. عند الوصول إلى كوكورا، وجد الطاقم السماء مغطاة بالغيوم، مما منع الإلقاء بدقة. بعد 3 محاولات فاشلة، تحولت الطائرة إلى الهدف الثانوي ناغازاكي دوتا سادوفي. 11:10 صباحاً بالتوقيت المحلي، ألقيت فاتمان من ارتفاع 8800 متر. انفجرت القنبلة على ارتفاع 500 متر فوق وادي أوراكامي شمال مركز المدينة. أنتجت كرة نارية بقطر 400 متر وحرارة تجاوزت 4000 درجة مئوية. تبعتها موجة صدمية بسرعة 330 متراً في الثانية. التضاريس الجبلية في ناغازاكي على عكس هيروشيما المسطحة حدت من انتشار الدمار، ومع ذلك كانت الخسائر كارثية. في المنطقة القريبة من الانفجار دمر حوالي 14,000 مبنى من أصل 51,000. في المدينة، المصانع في وادي أوراكامي بما فيها مصنع ميتسوبيشي للأسلحة تحولت إلى أنقاض. الحرارة أحرقت الأشخاص في دائرة نصف قطرها 1.5 كيلومتر، بينما تسببت الموجة الصدمية في انهيار المباني الخرسانية والخشبية على بعد 3 كيلومترات. النيران انتشرت بسرعة، لكنها لم تتحول إلى عاصفة نارية كما في هيروشيما بسبب التلال المحيطة. عدد القتلى الفوريين في ناغازاكي بلغ حوالي 40,000 شخص. بحلول نهاية عام 1945 ارتفع العدد إلى 74,000 بسبب الإصابات والإشعاع. أصيب 75,000 آخرون، معظمهم بحروق وكسور. من بين الضحايا 14,000 عامل في المصانع، والباقون من المدنيين بما في ذلك أطفال ونساء. الإشعاع تسبب في أعراض مشابهة لما شُهد في هيروشيما: القيء، الإسهال، وفقدان الشعر. المستشفيات المحلية التي تضررت جزئياً لم تتمكن من التعامل مع العدد الهائل من المصابين. كانت ناغازاكي ثاني وآخر مدينة تتعرض لقنبلة نووية في الحرب. الولايات المتحدة لم تمتلك قنابل جاهزة أخرى في ذلك الوقت، لكنها خططت لإنتاج المزيد إذا استمرت المقاومة. الهدف من الهجوم الثاني كان تعزيز الضغط على اليابان للاستسلام، وإظهار أن الهجمات النووية يمكن أن تستمر. في طوكيو كانت القيادة اليابانية في حالة اضطراب. هجوم هيروشيما أربك الحكومة، لكن لم يتم اتخاذ قرار فوري بالاستسلام. بعد ناغازاكي اجتمع المجلس الأعلى للحرب في 9 من أغسطس. انقسمت الآراء بين أعضاء يطالبون بالاستسلام وآخرين يصرون على مواصلة القتال. في نفس اليوم أعلن الاتحاد السوفيتي الحرب على اليابان وشن هجوماً على منشوريا، مما زاد الضغط على القيادة. كان الإمبراطور هيروهيتو الذي كان يعتبر رمزاً إلهياً
يميل لإنهاء الحرب، لكنه لم يتدخل مباشرة حتى تلك اللحظة. في 10 أغسطس بدأت اليابان مفاوضات غير مباشرة عبر سويسرا والسويد لقبول إعلان بوتسدام، لكنها اشترطت بقاء الإمبراطور على العرش. الولايات المتحدة رفضت الشرط بوضوح، مصرة على الاستسلام غير المشروط. في 14 أغسطس عقد هيروهيتو اجتماعاً استثنائياً مع المجلس، أعلن أن استمرار الحرب سيؤدي إلى تدمير الأمة، وأمر بالاستسلام. كان هذا أول تدخل مباشر له في قرار سياسي. في تلك الليلة حاول ضباط متمردون الانقلاب لمنع الاستسلام، لكنهم فشلوا. في 15 أغسطس عام 1945 الساعة 12 ظهراً أذاع هيروهيتو خطاباً عبر الراديو للشعب الياباني، كان أول مرة يسمع فيها اليابانيون صوته. أعلن قبول إعلان بوتسدام، مشيراً إلى أن العدو استخدم سلاحاً جديداً وقاسياً. طلب من شعبه تحمل ما لا يطاق لإنقاذ الأمة. الخطاب لم يذكر كلمة استسلام صراحة، لكنه أنهى الحرب فعلياً. توقف القتال فوراً في معظم الجبهات. في 2 سبتمبر عام 1945 وقع ممثلون يابانيون وثيقة الاستسلام الرسمية على متن السفينة الحربية الأمريكية مايسوري في خليج طوكيو. حضر الحدث الجنرال دوغلاس ماك آرثر، قائد قوات الحلفاء في المحيط الهادئ. انتهت الحرب العالمية الثانية رسمياً بعد 6 سنوات، وخسائر تجاوزت 70 مليون شخص حول العالم. هيروشيما وناغازاكي كانتا العامل الحاسم في هذه النهاية. الدمار في ناغازاكي إلى جانب هيروشيما أظهر قوة السلاح النووي، لكن اليابان لم تكن المتضررة الوحيدة. الهجمات فتحت باباً لعصر جديد من الصراع العالمي، حيث أصبحت الأسلحة النووية تهديداً دائماً. ما تبع ذلك كان مرحلة من الآثار طويلة الأمد، سواء على الناجين أو على النظام العالمي. بعد استسلام اليابان في 15 أغسطس عام 1945 لم تنتهي معاناة هيروشيما وناغازاكي. الهجمات النووية خلفت دماراً مادياً وبشرياً غير مسبوق، لكن الآثار امتدت لعقود بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية. الناجون المعروفون بالهيباكوشا واجهوا تحديات صحية واجتماعية، بينما أثرت القنبلتان على السياسة العالمية والتسلح. اليوم تظل المدينتان رمزين للمخاطر النووية. في هيروشيما قتل 140 ألف شخص بنهاية عام 1945، وفي ناغازاكي 74 ألفاً. لكن الإشعاع النووي استمر في حصد الأرواح بعد ذلك. المتلازمة الحادة للإشعاع التي ظهرت في الأسابيع الأولى تسببت في وفاة الآلاف بسبب أعراض مثل النزيف الداخلي وفشل الأعضاء. بحلول خمسينيات القرن العشرين بدأت الأمراض المزمنة في الظهور. سرطان الدم أو اللوكيميا ارتفع بشكل ملحوظ بين الناجين. الدراسات أظهرت أن معدل الإصابة كان أعلى ب5 مرات بين من كانوا على بعد 1.5 كيلومتر من مركز الانفجار مقارنة بالسكان العاديين. بحلول عام 1960 سجلت 700 حالة لوكيميا إضافية مرتبطة بالإشعاع. أنواع أخرى من السرطان مثل سرطان الرئة والثدي والمعدة زادت أيضاً. لجنة دراسة ضحايا القنبلة الذرية التي أسستها الولايات المتحدة واليابان في عام 1947 تتبعت 120 ألف ناج. وجدت أن الإشعاع تسبب في 600 حالة سرطان إضافية سنوياً. بحلول سبعينيات القرن العشرين الأطفال الذين تعرضوا للإشعاع وهم في الرحم عانوا من تشوهات خلقية، بما في ذلك صغر حجم الرأس وتأخر النمو العقلي. التقديرات تشير إلى أن 10% من الأجنة المتضررة واجهت هذه المشكلات.
الآثار النفسية كانت بنفس الخطورة. الناجون عانوا من اضطراب ما بعد الصدمة المصحوب بالخوف من المرض والذكريات المؤلمة. التمييز الاجتماعي ضدهم تفاقم بسبب الجهل بطبيعة الإشعاع. كثيرون اعتقدوا أن الهيباكوشا ينقلون الأمراض، مما أدى إلى عزلهم عن المجتمع وصعوبة العثور على عمل أو زواج. بحلول عام 2020 كان عدد الهيباكوشا المسجلين رسمياً حوالي 136 ألفاً، معظمهم في الثمانينيات والتسعينيات من العمر. المادة المشعة لم تقتصر على البشر. التربة والمياه في هيروشيما وناغازاكي تلوثت بجزيئات مثل السيزيوم 137 والسترونتيوم 90. المطر الأسود الذي هطل بعد الانفجارات نشر الإشعاع لمسافات أبعد. في هيروشيما تلوث نهر أوتا المصدر الرئيسي للمياه، مما أدى إلى وفيات إضافية بين من شربوا منه. لكن الإشعاع تضاءل بمرور الزمن، وأصبحت المدينتان آمنتين للسكن بحلول خمسينيات القرن العشرين بعد جهود تنظيف واسعة. على المستوى العالمي كان لهجمات هيروشيما وناغازاكي تأثير فوري على السياسة والتسلح. في عام 1945 كانت الولايات المتحدة الدولة الوحيدة التي تمتلك أسلحة نووية، لكن الاتحاد السوفيتي الذي حصل على معلومات من مشروع مانهاتن عبر جواسيس أجرى تجربته النووية الأولى في 29 من أغسطس عام 1949. بدأت الحرب الباردة وتسارع سباق التسلح النووي. بحلول عام 1960 امتلكت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي آلاف الرؤوس النووية، كل منها أقوى بمئات المرات من فاتمان. بريطانيا عام 1952، فرنسا عام 1960، والصين عام 1964. انضمت لاحقاً إلى النادي النووي. الخوف من حرب نووية دفع إلى محاولات للحد من التسلح. معاهدة حظر التجارب النووية الجزئية في عام 1963 منعت التجارب في الغلاف الجوي، ومعاهدة منع انتشار الأسلحة النووية في عام 1968 هدفت إلى تقييد امتلاكها، لكن الدول استمرت في تطوير ترساناتها. اليوم تمتلك 9 دول أسلحة نووية بإجمالي 13,000 رأس نووي حسب تقديرات عام 2023. هيروشيما وناغازاكي كانتا السبب في هذا السباق، وأصبحتا تحذيراً من عواقبه. في اليابان أعيد بناء المدينتين بسرعة. هيروشيما التي دمرت بنسبة 90% أصبحت مدينة حديثة بحلول ستينيات القرن العشرين. ناغازاكي استعادت دورها كميناء تجاري، لكن آثار الهجمات بقيت واضحة. قبة القنبلة الذرية في هيروشيما، مبنى نجا جزئياً قرب مركز الانفجار، أبقي كموقع تذكاري. أُسس منتزه السلام في هيروشيما في عام 1955 ويضم نصباً للضحايا ومتحفاً يوثق الحدث. في ناغازاكي يقف تمثال السلام في موقع مشابه. الهيباكوشا لعبوا دوراً في نشر رسالة السلام. شهاداتهم التي نشرت في كتب ووثائقيات كشفت معاناتهم وحذرت من الأسلحة النووية. اليابان اعتمدت دستوراً في عام 1947 ينبذ الحرب، وأصبحت داعية رئيسية لنزع السلاح النووي. في الأمم المتحدة تقدم اليابان سنوياً قرارات لحظر هذه الأسلحة، لكنها تواجه معارضة من الدول الكبرى. في 23 من فبراير عام 2025 تظل هيروشيما وناغازاكي رمزين للدمار والأمل. عدد الهيباكوشا يتناقص مع الزمن.
لكن إرثهم مستمر. التقدم التكنولوجي زاد من قوة الأسلحة النووية الحديثة، حيث يمكن لقنبلة واحدة اليوم تدمير مدينة بأكملها بضعف حجم هيروشيما. التوترات بين دول مثل الولايات المتحدة وروسيا والصين تبقي التهديد قائماً. هيروشيما وناغازاكي ليستا مجرد فصل في التاريخ، بل تذكير دائم بأن السلاح الذي أنهى حرباً قد ينهي الحضارة إذا أسيء استخدامه.